أهلا بيكي في كاوتش كفلاستر مع كليو، البودكاست اللي مش دايما عنده أجوبة بس يمكن عنده الأسئلة الصح. هنا بنتكلم عن الحاجات اللي الناس مش بتقولها، عن الأفكار الهادية والمشاعر اللي بتوجع، وعن الشجاعة إنك تكون صادق مع نفسك. النهاردة الحلقة عن الأب، عن الانتظار، عن الصمت، وعن السؤال اللي بيطاردنا سنين: إيه اللي بيفضل لما الحب ما يبقاش ليه صوت؟ أبويا كان عيد ميلاده من يومين، في عيد جميع القديسين. يلا الصدفة، الحياة فعلا بتكتب كوميديا سودا. راجل ما كانش فيه حاجة مقدسة بالنسبة له، واتولد في يوم الناس كلها بتحتفل فيه بالقداسة. سخرية يمكن، أو رمز بسيط لحياتنا احنا الاتنين، بره شكل مقدس وجوه مكسور. مش عارفة بحس بإيه، لا كره ولا شفقة، مجرد خليط من وجع وغضب وفراغ. نفسي أعيط ونفسي أختفي ونفسي مبقاش لوحدي. جسمي حاسس إن في حاجة جواه بتتحرك، بس قلبي ساكت. الصمت، الصمت، الصمت العالي اللي بيقول كل الكلام اللي متقالش. فاكرة طفولتي كأنها فيلم من غير صوت. أبويا كان بيتكلم كتير بس مش معايا، كان يشرح يصحح يحكم. علمني النحو بس معلمنيش الحنان. كان بيسمع الغلط مش صوتي. اللغة بالنسبة له كانت مسطرة، نقيس بيها مش نحس بيها. الطفل اللي بيحاول يصلح الجو حوالينه يتعلم بدري إنه ما ينفعش يزعل حد، وده اسمه تحمل دور الكبير، إنك تبقى المسؤول عن السلام اللي ما كسرتوش أصلاً. وهنا بيتخلق نمط التعلق، الشدة تبقى أمان، والقرب يبقى خطر، والحب يبقى واجب. اللي عمره ما تشاف وهو صغير هيفضل يدور على الاعتراف في أصعب الأماكن. زمان كنت فاكرة إن الأب بطل، دلوقتي فاهمة إنه بشر. بس أبويا عمره ما وراني ضعفه، كان دايما قوي، شديد، متحكم، بعيد. وأنا كنت مستنية منه جملة واحدة: أنا فخور بيكي. كنت فاكرة دايما إن الغلط فيا، إنه بيزعل عشان أنا مش كفاية. بس دي ما كانتش ذنوب، دي كانت خزي. العار يقولك أنا غلط مش عملت غلط. نظرة واحدة كفيلة تخليك تصغر وترضي، ده اسمه found response. ترضي عشان تأمن نفسك. وفي يوم بطلت أتخانق، بطلت أغضب، وبقيت فاضية. الفراغ ما بيوجعش، هو بياكل فيك من جوه، وبيبان على إنه قوة. في ناس هنا شايفاني، بيفضلوا جنبي لما أسكت، بيدوني مساحة لحد ما افتكر أنا رايحة فين. لكن في شخص قريب من قلبي بيحبني، وبرضه بيعاقدني بالصمت، بيخليني أحس بالذنب، وبيزرع جوايا إحساس إني غلط عشان خدت وقتي لنفسي. نفس السيناريو القديم، ممثلين جداد. هو بقى نسخة من أبويا، وأنا بقيت تاني الطفلة اللي بتحاول تبقى كفاية. وجع الشبع مش بس في التكرار، في الإدراك إن الشفاء مش طريق مستقيم، ده دايرة تلف فيها لحد ما تلاقي الباب بنفسك. أخيراً بدأت أحس بنفسي، وبمجرد ما عملت كده اتعاقدت، كأني ما استحقش أراعي نفسي. بس مين هيراعيني غيري؟ إزاي أقدر أراعي غيري وأنا ناسية نفسي؟ جسمي هو اللي بيفتكر الأول، صدر ضيق، نفس سطحي، إيدين ساقة. ده مش ضعف، ده ذاكرة. بس النهاردة بفهم أكتر. التنفس بيهدي، والتسمية بتفك السحر. رعاية نفسي مش أنانية،
دي ثورة. اللي تربى يصغر هيترعش أول مرة يوقف مستقيم، بس هنا يبدأ الشفاء. الحدود مش هجوم، دي عناية. يمكن ده الفرق الحقيقي بين الحب والامتلاك. يمكن الحب لما يسكت كتير يتحول يا لسلام يا لبرود. مش عارفة، بس النهاردة في عيد ميلاده مش هبعتله حاجة، هسيب الصمت يتكلم. وساعات الصمت أصدق من 1000 كلمة. بابا، مش عارفة أبدأ منين. يمكن من اللحظة اللي بطلت فيها تحس، أو من اليوم اللي بدأت أنا أحس فيه بدلنا إحنا الاتنين. كنت طفلة وإنت كنت الإله في عالمي الصغير. كنت ببصلك ومستنية تبصلي، بس إنت ما كنتش شايفني. كنت شايف كل اللي ناقص. مش كفاية هادية، مش كفاية مظبوطة، مش كفاية كاملة. حاولت أكون كويسة عشان تفضل، مش جسدياً بس عاطفياً. بس حتى وإنت موجود ما كنتش هنا. سكوتك كان أعلى من أي صوت. اتعلمت أخبي دموعي وأتخنق بابتسامتي. اتعلمت أقرأ الحب من الصمت. وكل مرة كنت بحاول أفرح كنت بستناك تقول شطارة، بس ما قلتهاش. ما شفتنيش، كونتني بس ما فهمتنيش. عملتني قوية بس كمان قاسية على نفسي. عارفة إنك كنت تايه، ويمكن كنت بتحب بطريقتك، بس ده ما خففش الوجع. دفعت عنك كتير قدام الناس وقدام نفسي. كنت ببررك عشان أقدر أكمل أحبك، بس الحب اللي بيخنق النفس مش نور، ده سجن. شايلك في صوتي، في كتابتي، في سكوتي. انت جزء من قوتي وجزء من خوفي اني مش كفاية. لما بحاول أكون طيبة مع نفسي بسمع صوتك جوايا بيقول شدي نفسك، بس أنا مش عايزة شدي نفسي تاني. أنا عايزة أحتضنها. سامحتك سنين مش عشانك، عشاني. كنت محتاجة أتنفس، بس الحرية من غير سلام هروب. النهاردة بكتب الكلام ده مش ليك، ليا أنا، لأني أخيراً أقدر أقول أنت ما كسرتنيش بس جرحتني. وأنا اللي جمعت نفسي بإيداع، بدموعي، بشجاعتي. أنا بحبك مش كابنة بتحب أبوها، لكن كإنسانة شايفة وجعها. بتمنى لك سلام مش عشان تستاهله، لكن عشان الحرب اللي جوايا تخلص. يمكن لقيت نفسك في الكلام، في الصمت، في النفس اللي بيرجع بعد الوجع. شكراً إنك كنت هنا وسمعتني. واسأل نفسك النهاردة، كنت هتقول لأبوك إيه لو فعلاً بيسمعك؟ لا تلامس الشاية هنا على كنبتي. بوسة كليو.